خاوتي راكم ملاح لاباس خاوتي؟ الحمد لله. بعبع هدرت مع فرح الزوجة تاعك كريمة. ايه ريسوني ريسوني ريسوني. هدر معاه. رفاح واش راكي لاباس؟ رفاح. والله لا غاية الحمد لله يا ربي. الله يحفظك. ايه كنت نشوف حمزة ساعة واش كنتي تهضري وقعتيني على بالي واش على بالي شنو صرا وش ما صراش. ça va رفاح لاباس راكي مليحة الحمد لله الحمد لله نشكروه. رفاح. والله غير نعمه حمزة كما رفاح اختي واش راكي ça va لاباس؟ الحمد لله يا ربي. إيه ابراهيم يقول انا تاع ابراهيم دوك يقول لك ليا وانت حمزة يقول لك ليا. ولا حبس ولا حبس. انا رحت المسامح كريم قال لي normalement نحل لكم مشكل بين ابراهيم زكروت وحمزة. حبس. قال لي ما تنسوش عليها قال لي بعبع بعبع ما عمرك تهدر ما عمرك تهدر بعبع مع رفاح. ça va رفاح كي مليحة لاباس. ما تضحكش ابراهيم ما تضحكش. رفاح يا رفاح يا حنوتي راكي مليحة شوية نخمم عليك ياسر est-ce que كليتي ما كليتيش. يا رفاح يا رفاح يا فرح نخمم عليك لا كليتي ما كليتيش. شغل فيا واحد الحسابات نخمم فيك ياسر. كل حبس. نبغي نجيب لك حبس البعبع حبس البعبع حبس. يا رفاح انا نبغي نجيب لك واحد الدس. خليه يدار مع مرته خليه يدار مع مرته محمد احترموا شوية. حبس انا قلت لك حبس. بهدلتوني بهدلتوني يا ابراهيم بهدلتني نهضر مع مرتي. ياه خليني نهضر مع المراة خليني نهضر مع رفاح. ايه مالك البعبع مالك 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 الطير مالك مالك. قول له غير البارح كنت شجرة قول له. غير البارح كنت شجرة مالك الطير ولي. خليني نهضر مع رفاح خليني نهضر مع مرتي. شكون اللي مرتك؟ رفاح فرح. الله يهديك وراي مرتك. هاي مرتي رحت لمارسيل وجبتها. يا ودي وراي مرتك وراي مرتك نعس الشيطان مالك وراي مرتك. حبس حبس ابراهيم تاع شكون داير كلشي جات تشوف بعبع تاع شكون داير كلشي الفتنة الكبيرة اللي قال لك رب تحنينك في راس تاع حمار ها والو. هضر معاه هضر معاه هضر شو هضر معاه كيما الساعة كيما قلت لي هضر معاه من الاخر ما كاش الضحك. السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم على أشرف المرسلين. نخدموا هذه الحية باللي هذا حمزة سيد مو راه وصلني في الشارف تاع المراة وهددني مع المراة ودار لي المشاكل ونوصلها كاع للسلطات المحلية ونوصلها كاع لخوتنا وبعد الانستغرام وبعد les pages وبعد les pages فيسبوك وبعد les pages تيك توك وبعد les pages اليوتيوب. وان شاء الله نقول لكم خوتنا انا المراة راهي شكات لي وبكات لي بالدمعه مسكينه وراه هددني هذا حمزة سيد امو ونوصلوها للسلطات المحلية ونوصلوها كاع لخوتنا باللي هذا حمزة دار لنا تهدد. جا الله بشريعة النبي الله بالجاه الله بخاوتنا الله بحباب الله بحبابنا الكرماء الله بحبابنا يا السماره خوتنا يا ولاد جلال خوتنا كاع الولايات كاع الحباب يا الحساسنا خوتنا ولا تحسوني كاع الحباب باللي هذا حمزة سيد امو راه وصلني في الشرف العظيم. المراة ما يعرفهاش وطيح لها بالعيب وصلها بدارهم وصلها بالمشاكل. ورانا جايكم جاهو رسول الله ودبروا ريسانكم يا ورواح. تشوف يا محمد الآت يا محمد الآت إلا راك تشوف هذا حمزة سيد امو راه عاير مرا ما يعرفها شي طلع تليفون طلع تليفون طلع تليفون وصلها لدارهم وعايرها بكلام البعبع. حمزة قلع له الباف قلع له الباف. اسمع اسمع تبي تسمع في رفاح ولا صحيح بزاف الهضرة بزاف الهضرة. اسمح لي اسمعني شنو هذا نديروا جلسه تاع الصلح والمسامحه كريم ولا لا؟ السلطات المحلية ونوصلوها للسلطات المحلية غير انت اللي ما نسمحلكش والله ما يخلوا في غدوه. هضر معاه بلينك هضر معاه. بصح بعبع كيفاش راه يخرب بصح شكون اللي دامره؟ بعبع ما تديش عليه، هذا راه مهبول من راسه. يا الاخ هما ابراهيم وسيدي حمو ما تفاهموش، انا ديتها. سيدي حمو. يا واسمعني يا البعبع، يا ما كان لا رفاح لا صفاح، يلعب لك على القجر. مرتي قدروها. كاينه كل احتراماتي لزوجتك الكريمه. قدروها بالاحترام والشكر والتقدير. راهي مرتي. على واجب. راهي مرتي. ربع راك تلعب بالنار ولا يزعف، راك تلعب بالنار حمزه. راهي مرتي، راهي مرتي. مرته حلالا شرعا اطلاقا، مالك مطلقه من عنقه مالك. راهي مرتي. شوف اسمعني مليح، راهي ما تعرفك ما تعرفها، ما كلماتك ما والو، انت كلمتها بالشرف العظيم، احنا ما راناش نزعقوا. المرأة راهي في حالة خطيرة ابراهيم، راهي مريضة وعيطت لي دروك وقالت لي قول لبلينكي عيط لي راني مسحقه، وراهي مريضة مسكينة، راهي مريضة وصلها بالتهدد. هذا حمزة كي والو وصل المرأة بالتهدد وراهي مريضة مسكينة على ذنوبه. حرام عليك يا حمزة كي دمو، حرام عليك دير الناس كيما هكا. ابراهيم دير لنا الصلح ولا خلينا نبدلوا، دير لنا كي صلح، دير صلح الله يرحم والديك، بس تعوج دابا انا مسكرت اكثر منه. دير تشوف. تب روحك راك مزكرت، تب روحك راك مزكرت. ابراهيم ندير لك كيما تاكل جا فلاش روح روح غادي قلت لي تاكل زي ما تعمل صغاري من عند مسلك. دقيقة دقيقة صاحبي، تخيل نهضر. شوف هذا بعبع كيف هذا بعبع ما فهمتش ابراهيم بعبع هذا كيف راه يدصر فيها، هذه ما فهمتهاش. انا نهضر بكل لا كل حال ابراهيم صاحبي شوف فيا مليح، هذا قبر وحده. ابراهيم ارجع ابراهيم ارجع، نخبره بين نقول له انا ما رانيش نزعق، بين نقول له خبره فرح مع من راهي، هنا نبردوها لهم لا هو لا البعض. خبره فرح مع من راهي ابراهيم، خبره احنا ما نهضروش دروك. انا واحد السيد طالي نمروها، انا واحد السيد اسكت. هذه اسمع خويا بعبع، هذه فرح راهي زوجة زكروت صاحبي سابقا. لا اسمع خايبين اسكت، خلينا نهضر، خلينا. هو قال لي راه موكل تاعو وقال لي انا يا عشاق من الليل، هذا كيما يبغي يولي لها كيما يبغي يروح لها، كيما هكا ابراهيم ليشان قول شاي كي شغل انت عشاق من الليل كيما تبغي تولي تروح. انا لا عشاق لا من الليل، انا مدامتي انا نبغيها من الاخر، انا مدامتي وما يديها حتى واحد، انا نبغيها ونموت عليها وراني في 5 سنين. ماشي برا لاعبها لنا كيقول كلمه ما يوفيهاش. ما يقول لك كلمه ما يوفيهاش ولا والو، انت طيحت لها بالعيب وعيتها بمالها وغادي هذا الكلام والله الا خرج فيك، انا نقولها لك. شوف بعبع باش يكون في علمك باللي انا خليني هذا زكروت قلبه supermarché، راك فاهم ابراهيم؟ قلبك supermarché، قول الحق باش يعرف باش يستاهل. ابراهيم راك جاي معاهم ولا جاي معايا انا؟ كي تقولها ابراهيم كي تقولها قلبه supermarché راك جاي معاهم او دار على صاحبه، عينك او دار على صاحبه. هاني بين عاونك، لازم ابراهيم هذه الصبر الترهيب تقول لها ابراهيم supermarché. عقلك كاع عقلك جاي معاهم عقلك خلاص عقلك فاقلك نبغي يدق عينك، نبغي يدق عينك، فاقلك باش ما بالك جاي مع البعبع نتاعك، ما تغمسنيش ما تخرجش لسانك، راك جاي مع البعبع. ابراهيم ربي يديك ضرب عليها ضرب عليها صاحبي، ضرب عليها يا ابراهيم. هذيك راهي مرتي، راكم ديروا على الفتنه، خافوا ربي. البعبع كيسموها حقا نسيتها. فرح. ما تذكرش اسمها، ما تذكرش اسمها، c'est bon، ما تذكرش اسمها في ال live، والله ما يبغي، والله ما يبغي. دوك شويه تنرفز. انا تبغي تقول لي نمره نقول لك.